إبراهيم ال businessman بركة، إبراهيم العم بركة، إبراهيم المؤمن بركة، إبراهيم الجار بركة، إبراهيم البي بركة، إبراهيم الزوج بركة. البركة هو بركة بكل الأحوال. ما فيك تيجي تكون بركة بالمنبر أو بركة بالكنيسة وتكون لعنة بمطرح تاني. هيدا قمة التمثيل. يا أنت بركة في كل الأحوال وفي كل أنت بحد ذاتك بتكون، قال أباركك فتكون بركة، مش فتعمل بركة فتقدم بركة، أنت بتكون بركة. يا ريت صلاتنا اليوم خيي أنت وأنا وكلنا قل له يا رب ساعدني أكون بركة، يا رب سامحني مرات كثير فشلت بإني أكون بركة. وإذا فشلت مع أهل بيتك روح اليوم على البيت قل له لبيك، لخيك، لابنك، لبنتك، لزوجك، لزوجتك، وأنا ما عم بحكي لواحد، بحكي لنفسي بالأول، سامحني ما كنت بركة على الأقل في أماكن معينة بحياتي. بدل ما فرجيك المسيح ربما فرجيتك المال، ربما فرجيتك السلطة، ربما فرجيتك الاحتداد، ربما فرجيتك العنف. سامحني، سامحيني، سامحني، سامحيني. بعبادته كان بركة، بتقديمه ابنه ذبيحته كان بركة، أو كذبيحة كان مستعد.